اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي
واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي، اللهم بارك لي في عملي، واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي، اللهم بارك لي في عملي، واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي، اللهم بارك لي في عملي، واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي، اللهم بارك لي في عملي، واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي، اللهم بارك لي في عملي، واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي، اللهم بارك لي في عملي، واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي، اللهم بارك لي في عملي، واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي، اللهم بارك لي في عملي، واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي، اللهم بارك لي في عملي، واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي، اللهم بارك لي في عملي، واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين.
بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي
واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين. اللهم بارك لي في عملي. اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين.
اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين اللهم بارك لي في عملي اللهم بارك لي في عملي واجعل جهدي مثمرا يا رب العالمين